نقدم لكم اليوم الكونسيبت الجديد تاع بي ام دبليو واللي هو لي ريبريز لي فواتور دوكازيون. سو كونسيبت او بلوتو سي ان سيرفيس بريميوم اللي مكننا باش نبيعوا كراهب جدد اترافير دي ريبريز تاع كراهب كليوناتنا اللي يجيو يحبوا يبيعوا كراهب باغ اكزومبل. السيرفيس هذا يتمثل انه الكليون او مومون اللي يجي باش يشري كرهبه جديده، شوفوا الكرهبه اللي يدور فيها وقتها ونحاولوا نعطيو فيها السوم باش هكاك هذيك الفلوس اللي ياخذهم في الكهرباء هذيك تحسب اوتو فينانسمون على الكهرباء الجديده. ولوبجيكتيف دو تو سا معناتها لو بوت دو تو سا سي دو سولاجي لو كليون وباش بور لو اوفير كمان لو سيرفيس اللي حاجتهم بيه، خاطر اليوم تعرف اللي برشا عباد حابت تبيع كرهبها في الشارع وبيعتهم في الاسواق، دونك اون فا لور ايفيتي برشا مشاكل. Le processus au départ il est suivi comme pour une vente normale, une vente de véhicules neufs. En fait, il n'y a pas de commerciaux dédiés réellement à la vente AVR, mais le rôle du commercial اللي يقبل الكليون يشوف الكهرباء اللي هو حاجته بها، il évalue un peu معناها الدوموند نتاع الكليون نتاعو ومن بعد يترانسفير سو دوسيي ولا الكليون بيدو يترانسفير للسيرفيس كونسيرني، سيرفيس سبيسياليزي اللي هو جماعه فيو اترافير لي سافي. مي سينون الكوميرسيال يخدم خدمته عاديه كانوا باش يبيع كهرباء جديده ما ياخذ الماكسيموم دو دوني على الكهرباء اللي جاب بها الكليون باش نجموا ليفاليو كوم يفو. البروسيسوس تاع الريبريز ايديالمون ماذا بينا تتم في اقل وقت. الكليون كي يجيب كرهبته نعطيوه رونديفو في اقرب الاجال، نحاولوا نعطيوه اقرب الاجال. كان عطينا الكليون من غدوه رونديفو يجيب السياره نتاعو نعملوا دياغنوستيك باش نعطيوه الفالور الصحيحه. اذا عطيناه الفالور الصحيحه من بعد يقعد الفينانسمون تاع الشاري وفات تاع الكليون، كانوا الفينانسمون تاعو حاضر بنكه ولا ليزينغ ولا هو كاش. L'opération ne peut pas dépasser les 48-72 heures. Donc ce service-là est vraiment dédié à une certaine clientèle اللي ما تحبش تقلق برشا. اليوم احنا في شوروم بي بي اس بنجمع موتورز اللي ان شاء الله بيانتو باش نبداو في الغوبريز والفونت فيكول دوكازيون اللي كما تعرفوا اليوم معناتها لوروب الكل يقبلوا الكراهب، حط كرهبه وهز كرهبه جديده يلباي جوست لا ديفيرونس. عندنا برشا كليونات اللي يجيونا يحبوا تعجبهم الكهرباء يتفاهموا على الكهرباء نتاعهم كو سوا سيري 1 ولا 316 ولا نابورت كال تيب دو فيكول بي ام دبليو، يلقى ديما ان اوبستاكل تبدا عنده كهرباء اوكازيون حاب يبيعها. دونك الفكره جات من غادي مع ديريكسيون جينيرال باش نوليو بروشينمون نقبلوا بيان سور افيك لاكور دو بي ام دبليو. لو بروسيس دو ريبريز باش نفسر لو بروسيس. البروسيس يجي كليون باش يشري كرهبته، il s'adresse au showroom véhicule neuf، يشوف الفوندور نتاعو معناتها لو شارجي دو فونت نتاعو باش يشري عنده الكهرباء، يجرب كرهبته ياخذ لوفر دو بري نتاعو كل شيء، والفوندور هو il va lui proposer une estimation de reprise. وقتها يجيب كان كرهبته elle dépasse pas disons les 20 000 km، وقتها le temps de boire son café معناتها نعملوا له الاستيماسيون ونعطيوه قداش لو بري نقبلوا به الكهرباء. كان كهرباء elle dépasse les 50-60 000 km en ce moment là وقتها يلزم الكهرباء تدخل les ateliers internes. il y a des techniciens dédiés à ça يلزم يشوفوها يتفقدوا الكهرباء سي دي ديفو فيها، يا ان دياغنوستيك ابروفوندي يلزم يعملوه ومن بعد دون لا جورني نعطيوه ليستيماسيون ليفالواسيون دو ريبريز. ليفالواسيون اللي هي تدخل الكهرباء للاتولي نتاعنا، il y a une liste de vérification 360 degrés هذيك الكل لازم يثبتوها لي تكنيسيان نتاعنا، وتتعدى الكهرباء على البون دي سي، من بعد تتعدى تمشي للسيرفيس
تولوري اي بانتور كان فما فيها ال مضروب ولا فيها طرف دي غوتوش دو بانتور ولا كذا يلزم يشوفوها ومن بعد تمشي الكهرباء ليسي. À partir de là, un devis complet, شنو فيها الكهرباء comme réparation. كان الكهرباء فيها حتى ريباراسيون باش يعطيوني يقولوا لي الكهرباء اوكي تشيك اب تاعها مريقل، كان فيها دي ريباراسيون يخرجوا لي دوفي بيان ديتايي باش هذاك بور بوفوار نوريه الكليون تاعنا.